رسول الله، عليك صلاة الله وسلامه، يا حبيب الله، عليك بركات الله وإكرامه. بعثت رحمة للعالمين يا إمام المرسلين، أحببناك حبا نما وأزهر في قلوبنا، واتبعنا دينك الذي كان منارا لدروبنا. في السنة الأولى من عمرك المبارك تركت في مكة أهلك ودارك، وحملت إلى ديار بني سعد بن بكر. بعد أن رفضت المرضعات إرضاعك أول الأمر، ضمتك السيدة حليمة إلى حضنها بدفء وحنان، فتدفق لبنها بفضل الله المنان. في السادسة من عمرك الميمون، مررت وأمك في طريقكما إلى المدينة بأبيك المدفون، لعلك افتقدت يد الوالد الحانية وشعرت باليتم، وشاءت أقدار الخالق أن تفقد بعدها الأم. من يمسك بيدك وأنت تدخل مكة؟ يا رسول الله، هل كان ينادي أطفال مكة على أمهاتهم بجانبك؟ هل كنت تنظر إلى الأرض حين كانوا يصيحون يا أمي؟ هناك في كبد السماء غيمة صغيرة تلازمك، مسرورة هي عندما تظهر أنوارك وانباسمك، تظللك إذا نمت تحت الشمس اللاهبة، وتكون لك دوما مصاحبة. إذا وقفت على الوادي اليابس خضر في حينه تحت قدميك، وإذا جئت البئر لسقي الأغنام على الماء بإذن الله إليك. وفي الخامسة والثلاثين من عمرك، كأن الزمان يناديك، تعال تعال لا تتأخر يا حبيب. ضاقت صدورنا وأظلمت عقولنا، واشتاقت أعيننا لقدومك يا رسول. تعال تعال يا حبيب، أنت مدعو إلى جبل النور. وفي ربيعك الأربعين، وأنت في غار حراء، ينزل سيدنا جبريل من السماء يهتف ويبشر، أنت نبي الله، أنت حبيب الله، أنت رسول الله. يا رسولنا الكريم، لماذا أحزنوك؟ لماذا عذبوك؟ أمات أبو طالب فهاجموك؟ ألأنه لم يبقى من يحميك هاجموك؟ لماذا يا حبيبنا أخرجوك من أرضك؟ هل لأنك بقيت وحيدا؟ ألم يعرف أن لك من يحميك؟ يحميك الذي وجدك يتيما فآواك، الذي أرسلك رحمة للعالمين. قالوا عنك مجنونا ولم تتراجع، قالوا من سينقذك ويحميك منا؟ أنت تقول الله، الله عز وجل وملائكته ينظرون. كنت تقول في بدر يا الله، فأمدك بثلاثة آلاف من الملائكة المنزلين، ومعك 125 من الأصحاب المرضيين، ويقولون بأبي وأمي أنت يا رسول الله. أنت الذي قلت لأصحابك أنتم أصحابي وإخواني الذين يأتون من بعدي، ونحن نقول نشتاق أن نراك يا نبينا، نفتديك ولو بأموالنا وأولادنا. يا من أنت طب القلوب ودواؤها، وعافية الأبدان وشفاؤها، ونور الأبصار وضياؤها. يا رسول الله، عليك صلاة الله وسلامه، يا من دعا الله للناس من محراب مكة، أمتي أمتي، آمنا بما أتيت به من عند ربك، سمعنا وأطعنا. يا رسول الله، ما زلت سيدا في أمتك. يا رسول الله، سنبقى على نهجك لن نحيد. يا حبيب الله، سنبقى على عقيدة التنزيه والتوحيد. سيبقى حبك فينا إلى آخر نبضة في القلوب، وسيبقى دينك شمسا تضيء دروب حياتنا. سيبقى حبك يجمعنا، وسنرفع شعارنا ونقول حياتنا حب محمد الرسول صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.